بالمستشفى مريض يشوف فد واحد صاحي يمشي، يقول يا رب انا نايم هنا وهذا هيك صحته. يابا هذا بهالشكل صحته اذا تدخل بحياته هم تشوف يلوج من الصبح لليل من زوجته، مراويته النهار مسويته ليل بعيونه. مو يا لا؟ لو بالعكس، زوجة تقول شو شلون كذا، هي تقول لك هذا زوجي مسوي حياتي جحيم، لو اولادي مأذيني. كل واحد ابتلاءه شكل، كل واحد ابتلاءه شكل، وماكو انسان بهاي الدنيا خالي من الابتلاء، لا يوجد. بس كل واحد ابتلاءه شكل. انا هسه من نقعد ويا الناس بحكم خدمة الحسين، الناس شو من الصبح لليل ويا الناس، فيسولفون يحجون، لو تشوفون هذا يحكي لي على زوجته، وذاك يحكي لي على اولاده، وهذا يحكي لي على فلوسه، وذاك اريد لي واحد يقول ابدا، كلها تشكو، بس كل واحد يشكو شنو؟ باتجاه معين، كل واحد يشكو باتجاه معين. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. لا تفتنون وتبتلون كما ابتلي الذين من قبلكم. وعند الامتحان يكرم المرء أو يهان، والمؤمن يكون يصير قوي.